ولا يضحكوني العباد، اقسم بالله. والله الولاد نقول لكم حاجه، معناها واحد جاب ربي، معناها جاك اللي عنده سنين الله مصدد، معناها محلف، فهمتني؟ ولا نخزر ونضحك، والله العظيم نضحك على كومنتات العباد وعلى رأي الناس، مش الكل بالطبيعة، على بعض فئة من الناس، خاطر ما يعرفوش، ما ينجمش يقرأ المستقبل العبد، مش عارف شنو فما في المستقبل. في العقل انا ركشين كتواتي خويا، ولا كي نلقى وقت ولا الولاد معناها باش نخلي حياتي، قلت لك باش نخلي اموري. انا الساعة باش نعدي 3 ايام في سوسه، هو لازمكم تذوقوا خويا الفريرو روشي قبل ما نمشي لسوسه. انا مشيت لسوسه هي حابة باش نقعد 3 ايام، donc نحاول قبل تريفه كي تك تك كبسة صغيرة تك تك، فهمتني؟ وراي العباد والله نحب نقابلهم بعد جمعه وجمعتين وثلاثة جمعات اخرين، خاطر بعد 3 جمعات اخرين ما عادش فما برشا اراء، باش يكون فما راي واحد هكا، واللي يتكلم مش له تكبر له، اللي يتكلم ثقة وكهو. تعرف انت عندك، تعرف ياك. خلي خويا والله ولا السوشيال ميديا قديش، سبحان الله، فهمتني؟ سمعتوا ال titre حق الولاد؟ سمعتوا ال titre؟ ايه ما فازة مش normal ال titre. فيه برشا métaphores. اينشتاين، نادي الافريقي، ذو القرنين. ديروا كي تحط برشا معلومات مع بعضهم مش معنى تبان راك انت متثقف، لازم فما معنى علاش تحط مثلا اينشتاين، نادي الافريقي، ذو القرنين، نتخبى، it's bad it's ما كان معلم. نجم نسمي لك خويا جوالات تاع الكورة الكل والعلماء الكل ولا تاع التاريخ واللي عاش، ونسمي لك خويا النهج تاع دارنا رجال كبار، ونسمي لك نبدا لك من كليلة ودمنه ومن بعد جحا ومن بعد اجنحة متكاثره. مش راهو فرق بين تحب توري الناس اللي انت تعرف وبين توظف اللي انت تعرفه باش توصل معلومه، ولا نقولها معناها بكل صدر رحب. معلم ها شكشوك عجب شكلي، اما في العقل ماني قلنا في العقل، فهمتني؟ هو لا والله كان مقرونة بلا صوص ما فهمتهاش هذيك. والله الولاد على فكره، الولاد كي باش نحلوا restaurant.